خلاص خلي. هسه تقول لي، بس قل انت ليش يعني هسه تفد يوم حكي لك كلمة عليهم زينة؟ على من؟ على الاتحاد؟ والله لو عندهم زين قل له واحكي. انطيني شنو الزين؟ انت لا بالخليج اول مرة الخليج، اول خليج نطبق، حتى لو جو فريق ثاني. واخذنا الخليج وصارت ورفع الحصار، هم ما طلعت وقلت يا ابي يا ابي هذول الفريق. احنا موجودين بالبصرة وغطينا والله، حتى رقص. بروح على ابوك احكي. خاصة من غلبنا اليابان، انا ويا باليابان. لا انت ما شفته يعني شدتشينكو انا ويا. ليش؟ لا لا انتهى. لا لا انت شنو انتهى؟ لا لا ما اعرف وين يروح اليابان. شو بس دقيقة ابو انا ما وقفت. فزنا على اليابان. داخ لا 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 شلون فزنا؟ لا انا ما وقفت واديت التحية للنشيد الوطني. بس ويا اليابان ويا اليابان. اي انت ويا علي نوري. اي ادري ويا عمر ويا عمر. اي مو اخذت تحية للعراق. اي وادينا السلام الوطني. لا يقول لك بس خلف الكواليس غير شيء. على لعبه اليابان يا اليوم فرح كبير، فزنا على اليابان، مو كنا قاعدين سوا. اولا هذا منتخب بلادي. لا انا ما الوطنية. كابتن انا تجيب لي انا انت انا ما اجيب اطار وطنية. لا لا حبك. لا انت ما تريد، مو قصدي انت ما تريد منتخب يهود، بس انت عندك يعني هسه انت شوف لا عندك انت يعني اكو يعني بداخلك فشي يعني ما تقدر تغيره. لو تنقلب الا يطلعون هسه اذا يطلعون باكر يجي لو انقص الاتحاد يجي يقول احسن اتحاد. ذكرني اقول لك ذكر خلينا نسجل عليه. لو يجي اسود اي يقول احسن. يقول بغضا بعدنان درجال. بس عدنان، بس هو عدنان. اما بيتهم انتهت فترتهم وهسه راحوا انتخابات. يفوز عدنان بالعافية عليك عمي، يفوز وداعتك هسه بالعافية. والله العظيم وانت تدري بيفوز. منو؟ انت تدري بيفوز. القران الكريم ادري. عمي نتراهن انا وياك. لو عمي قوطك شهر كامل وتطلع ويا حيدر الزكي انا اعطيك اياها. يا الله احنا العدو بده يفوز. يلا وانت تعطيني. انا كل شيء ما اعطيك. يعني عدنان يفوز لا صار انتخابات حتى اذا ما تاهلنا. لا لا انا راح اقول لك شغله واحدة، راح اعطيك اياها من الاخير. ايه حكوا ويا الاتحاد كلهم، خاف واحد ما ناقل لكم اياها. إيه. طب لهم قال لهم ابويا السلام عليكم. هاي معلومة يعني؟ اي معلومة. كابتن عدنان طبعا على الاتحاد. شو وقت هاي؟ يعني قبل 3 اشهر او شهرين او 3 اشهر. زين. من صارت شوي المشاكل. ايش قال لهم؟ قال لهم يابا شباب اني اذا ما صعدت كاس العالم انا اقول لكم في مال الله. هاي اخذها من عندي. زين. على لسان كابتن عدنان درجال، مو على لسان واحد. زين. شخصيا وياي حاكي، حتى خاف واحد يقول منين جاء. قصدك بهذا الملحق لو حتى النص بطاقة؟ لا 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 كل يعني اذا ما صعد كاس العالم عدنان في مال لا في مال ما يبقى. دقيقة، لا انتخابات يدخل ولا يجي الانتخابات. لا شاي هم عوزه بعد. كابتن ليش عوزه؟ اكو بيوم ما يبقى يقول لك انا ابقى، واذا خسرت كاس العالم احنا انا حال البقية مثل ما. لا يعني اي مجنون ما يصعدنا بهاي التصفيات كاس العالم ويريد يرشح مرة ثانية. مو انت غير تريد معلومة من عندي غير. اي okay معلومتك محترمه. اي هاي قاعد. بس انا سؤالي انت. أي. قريب على كابتن عدنان. اي قريب. كابتن عدنان بالملحق اذا ما صعدنا لو لا سامح الله رحنا عن نص بطاقة. ما يبقى. لا مو نص بطاقة، بس الملحق. بس الملحق. اي يعني اذا رحنا عن نص بطاقة يطلع قبل النص بطاقة يطلع، بس الملحق اذا ما صعد يبطل يطلع. ها اي يذب استقالة ويطلع، وقايلين لهم كل اعضاء الاتحاد كلهم يدرون، حاكياهم بالاجتماع شخصيا كلهم يدرون. زين انت مع انه فقط كابتن عدنان يطلع لو كلهم يطلعون؟ اذا ما لازم كلهم يطلعون. شنو اليوم انت اذا ما تاخذ قرار يعني هم كل اخواننا اعضاء الاتحاد، يعني هسه انتم لحد الان انتم اعلاميين اكثر من عندي. لا يونس محمود قال انا ما مطبق شيء من افكاري، سمعت طلع وياي. كابتن إيه؟ اني اطلع ما اطبق، وهذا اخويا، ما انا من اقول هذا، انا اقول ضد هذا الاتحاد، اطلع هذا باستقاله وانا اجي اقدم على الانتخابات، ما ابقى وياه. انت محسوب هسه يونس محسوب. يعني محسوب يونس محسوب على عدنان درجال؟ لا باي حق كابتن. okay خلينا نقول هسه اذا صالحوا ايش كم مرة صالحوا هواية، هسه صالحوا يا ما صارت ازمات، تعاركوا عدنان ويونس ورجعوا طبيعيين. زين. وصار الحديث بالاعلام شلون كذا كذا، بقوا نفس الشيء، صالحوا ثاني يوم سويه وقعدوا واكل وغدا، واني واحد من الناس قاعد خابرني عدنان، كانوا يتغدون سويه يونس وعدنان. زين. وهذا ما يغسل حميد والله العظيم. اي ورا العركه من الصالحة ويونس وعدنان يتغدون سويه. زين. زادوا ملح. يعني عشان سؤال واضح، كابتن عدنان يطلع ما يرشح، وهذا اعتيادي يعني. موقف طبيعي.